ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حبايبي في فيديو جديد. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض المخلل من غير مية زي مخلل المحلات بالظبط، بطريقة سهلة كده إن شاء الله وتاكلوه بعد 3 أيام. معنا كرنبيت، أنا مقطعه بالشكل دوت، حطيته في مية سخنة دقيقتين وخرجته في مية ساقعة. معنا جزر مقطعه بالشكل دوت، معنا خيار، معانا فلفل مقطع يعني بالحجم اللي انت عايزاه هتقطعيه، عايزه تسيبيه زي ما هو ماشي مفيش مشكله. شويه لفت كده صغيرين دوت اللي كانوا عندي. وهنشوف بقى الميه اللي تتحط عليه او التتبيله بتاعته اللي تتحط عليه اللي تخليه يتخلل بسرعه، هنشوفها كده. تعالوا بقى نشوف التتبيله هنعملها ازاي. معانا ليمون، هنسيب القشرة فيه مش هنشيلها، وهنعصر باقي كده الليمون. هناخد الملح، الملح بقى لكل كوباية مية هنحط لها معلقة ملح. ده عفوا حوالي الكيلو المخلل هنحط له معلقتين ملح. ده حوالي 2 كيلو هنحط كمان معلقتين، او تقريبا كده كوباية ملح. هناخد كمان كوباية زيت، يعني مش هاملة كوباية قوي. هناخد كمان كوباية خل، هناخد كمان كوباية من الهريسة، هريسة الشطة. انا كنت مفرزاها معاكم. هي طبعا الهريسة دي حراقة جدا، فانا هاخد كوباية بس، لكن لو انت عاملاها بفلفل بارد خدي كوباية ونص. هي بالشكل دوت، وهنبدأ بقى نقلبها كده. وكمان هناخد معلقة صغيرة سكر، وهنقلب كل ده مع بعضه لحد ما يختفي الملح فيه. معايا واحدة بنجر، واحدة صغيرة كده او نص، مش عايزاها بلاشها، انا بحب المخلل يبقى احمر كده. زي ما احنا شايفين قلبنا كل المقادير ديت. تعالوا بقى نفضي المخلل كله كده على بعضه بالشكل دوت. وهنبدأ بقى ناخد التتبيلة دي ونفضيها كده عليه.
نقلب كله كده مع بعضه. طبعا المخلل بينزل ميه، الخضار ده كله بينزل ميته مع التتبيله. هنبدأ بقى نفضي في البطرمان بالشكل دوت. شايفين المية بدأت تكتر أو تزيد كده. هنجيب بقى البطرمان معنا، بطرمان ازاز بالشكل دوت، انا غسلاه ومعقماه. هنبدأ بقى ناخد، شايفين المية بدأت تزيد ازاي. هنعبي بقى كل دوت في البطرمان. الريحة طالعة ما شاء الله جميلة. تعالوا بقى نجيب ورق استرتش ونبدأ نغطي البطرمان كده. وبالغطا بتاعه نبدأ نغطي كده. بالشكل دوت. وكل يوم هنبدأ بقى نقلبه على وشه كده علشان المية، شايفين المية وصلت لحد فين اهي. بالشكل دوت 3 ايام ان شاء الله هناكل منه باذن الله. وزي ما قلت نبدأ نقلب كل يوم، نقلب البطرمان على وشه كده في طبق لحد ما عشان خاطر المية تتقلب معانا. معلش كنت قلبت البطرمان بس فكرت ان التصوير شغال، لكن احنا قلنا ان احنا هنقلبه في بطرمان في طبق تاني، في طبق علشان المية توصله. معلش بعتذر عن اللخبطة لاني تعبانة شوية. فده كان فيديو النهاردة، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.